كانوا 14 أخ وأخت وبداها من الصفر من قهوة الآلاتية في شارع محمد علي، واتشهر بعد ما غنى في عيد جواز الفنانة شريفة فاضل لما سمع صوته أكبر فنانين ومنتجين في مصر وعجبهم. عبد الحليم حافظ غنى غنوته المشهورة الصح تدحم بو على المسرح، واتقال إن أميرة الكويتية كانت السبب في إنه خسر رجولته عشان كانت بتعشقه. فتعالوا معايا أعرفكم تفاصيل حياة المطرب الشعبي الراحل أحمد عدوية من خلال الفيديو ده. اتولد الفنان أحمد عدوية في محافظة المنيا يوم 26 يونيو سنة 1945. كان تاجر مواشي وكان تربيته في الأسرة قبل الأخير، وكان له 14 أخ وأخت. أحمد عدوية ما كانش غاوي شغلانة أبوه، وشايف كمان إن صوته حلو ونفسه يكون مطرب، وفعلا نزل القاهرة وبدأ الغناء اللي كان سنة 1969 في شارع محمد علي في قهوة الآلاتية، وكان دايما بيغني في الأفراح والحفلات لحد ما جات له الشهرة في سنة 1972 وهو بيغني في حفلة عيد جواز المطربة شريفة فاضل اللي حضروا عدد من الفنانين والصحفيين، وكان كمان موجود في الحفلة صاحب كازينو الأريزونا وعرض عليه إنه يشتغل معاه. بعدها على طول راح عدوية مسجل اسطوانتين بصوته لشركة صوت الحب، ومن هنا جت شهرته لما الأغاني اللي مسجلها كسرت الدنيا، وبدأ المنتجين يجيبوه في الأفلام، وطلع بلون شعبي كسر الدنيا لما غنى الصح تدحم بو وزحمة يا دنيا زحمة ويسيب ونسيب. المخرجين طبعا كانوا كمان متحمسين لعدوية على مستوى التمثيل، وبقى يغني في الأفلام ويمثل، وخد شهرة في زمنه غير عادية لدرجة إن عبد الحليم حافظ غنى أغنية الصح تدحم بو على المسرح بصوته للجمهور. وفي عز شهرته دي كانت المعجبات حاوطينه في كل حتة ومن كل ناحية، لدرجة إن أميرة خليجية كويتية اسمها هند كانت بتحب صوته قوي وطلبته إنه يغني ليها في سهرة من السهرات. بسبب بقى القصة دي حصلت مشكلة كبيرة العدوية لما راح يعمل السهرة، وهناك قابل أمير كويتي اسمه طلال، وده كان بيحب الأميرة هند وبيغير عليها. ساعتها بقى قرر الأمير طلال إنه يخلص على عدوية وحط له كوكايين في العصير، ولما شرب عدوية العصير دخل في غيبوبة وجسمه اتسمم، وتم نقله للمستشفى في اللحظات الأخيرة قبل ما يفارق الحياة. فضل في غيبوبة أكتر من شهرين لحد ما ربنا نفخ في صورته وقام بالسلامة. ساعتها طلعت الإشاعة المشهورة عليه إنه الأمير الكويتي قضى على رجولته، بس الكلام ده طبعا طلع مش صحيح، وخرجت كمان زوجة عدوية بعد الكلام ده عشان تنكره. وفي بداية التسعينات كان أحمد عدوية هيفقد حياته بعد ما جاله شلل وقعد يتعالج منه فترة طويلة قوي، وابتعد كمان تماما عن الأضواء، لكنه رجع مرة تانية للظهور على الساحة الفنية من فترة قريبة بس بصورة مش كبيرة زي زمان، وعمل كمان دويتو فني مع رامي عياش في أغنيته الناس الرايقة مع المطرب اللبناني رامي عياش، ونجح بصورة كبيرة. كمان أشهر أولاد الفنان أحمد عدوية هو الفنان محمد عدوية، وده واخد نفس اتجاه والده الفني وبيغني شعبي حاليا، اللي من ساعات قليلة فاتت أعلن خبر رحيل الفنان أحمد عدوية قبل أيام بسيطة من بداية السنة الجديدة بعد تعرضه لوعكة صحية. رحم الله الفنان الكبير أحمد عدوية وأسكنه فسيح جناته، ويلهم أهله وذويه الصبر والسلوان.